Everything. Trust your gut. السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله غادي نهضر في هذا الفيديو هذا على ال market efficiency paradigm كما هي عندكم مكتوبة قدامكم هنايا. وهاد ال topic هذا وقيله من احسن الحاجات اللي وقيله غادي نعمل في اليوتيوب. كنت كنشوف بان الفيديو ديال ال demo هو احسن فيديو، so الطريق ديالك النجاح هو demo نفسيا، ونفسيا داك الفيديو مزيان. وهذا الفيديو هذا غادي يكون متعلق ب chart اكثر، ولكن ان شاء الله غادي يوضح لك picture ديالك من ال marché باحسن طريقه. Okay، so نبداو. اول حاجة هادشي تعلمته كامل، تعلمته من واحد الشخص هو my mentor. So الا كنت غادي نشرح شي حاجة ديالو واللي هي بحال مثلا الفيديو سي كنعمل chart، كيكون شي غادي نشرح واحد ال topic كيكون كنشرح في ال chart، so كن appliquer داكشي. ولكن بحكم انا غادي نشرح شي حاجة ديالو، ضروري ومؤكد انني نعمل credit to it ديالو. وهاد الانسان هو بطبيعة الحال مايكل جي هودلستون، واللي معروف في ال web The Inner Circle Trader. So هاد الانسان هو من الجهة ديال ال trading هو احسن حاجة وقعت لي في حياتي، انني عرفتو وبدل لي ال perspective ديالي والنظرة ديالي لل marché 100%، وما عمري غنسى الخير اللي عدلو فيا. وبسبابو انا قادر نعمل لكم هاد الفيديو دابا. Okay، so الا ما كانش هو ما كناش تعرفوا شي واحد اسمه خالد او Trading in the Shadows. So ضروري ما نعطيوه حقه ونكبرو به فوقاش ما كان الوقت مناسب بحال دابا. So هذا ال diagram هو ال diagram اللي معروف عند الناس اللي كيعرفوا ICT كاملين، والناس اللي ما كيعرفوش ICT غنحاول نقرب لكم الصورة ديال هاد ال diagram هادي. وانا الاهم عندي هو انه شنو كتعني هادي اكثر من انه الشرح اللي عطا مايكل. مايكل هضر على ال market efficiency paradigm عموما، ولكن خصني نبين لك في ال chart. So هذا هو ال topic ديالي في هذا الفيديو هذا. ولكن الناس اللي قاريين ICT واللي معايا طبعا كيجيو يتفرجوا في اليوتيوب غادي يكونوا دازوا على هادي، واللي باقي ما تفرجوش شي videos ديال ICT غادي نحاول نبسط لكم هاد القضية هادي. ولكن feel free انك تمشي تشوف فيديو ما ICT اللي كيهضر على هادو، راه كاين في core content و mentorship 2022. Okay، so مايكل وصل من واحد الفكرة من بعد اعوام في trading انه price ما كيتحركش ب sell and buy pressure، واللي هو ال logique اللي شائع في ال marché وعند les traders وعندنا كاملين بينا ك speculative traders اللي هما هادو، ان ال marché كيتحرك بال sell pressure وال buy pressure. Or الا ما شفتيهاش بال buy pressure وال sell pressure كتشوف بان هاد ال circle هادي اللي هي بطبيعة الحال كتبان كبيرة، وهاد الناس اللي هنايا هما اللي كيخليو ال marché يطلع up او يهبط down. Okay، and not هذا ماشي هو الصح. الصح هو ان هاد ال circle الصغيرة اللي هنا هي اللي كتخلي ال price يطلع up or down، وهاد smart money اللي مكتوبة هنا كتعود على الناس ديال banks، central banks. خلينا من البنك الصغار، central banks، central banks ديال اي دولة. Okay، so هما اللي really كيحركوا price up and down. وهاد ال diagram هنا كيبين لك بان الا شتي داك موتور ديال الطوموبيل كما شرح مايكل ان هاد الدوره هي اللي كتخلي هاد الدوره كبيرة تدور. Okay، so هاد الحاجة على هادي كدور بسبب هادي. ال plan ديال ال algorithms، واخيرا جاني الوقت باش نشرح هاد ال algorithms بواحد الطريقة اللي تخلي الناس ما يبقاش غير تسمع algorithm في ال marché كتبدا تعصب بحال زعما شي حاجة خايبه. blind algo، شحال هادي كانوا الناس في ال banks manually كيمشيو وكيضربوا ال price انه يطلع higher باش يسيكي liquidity higher في ال premium side، وكيدفعوا ال price lower باش يسيكي liquidity discount places، okay. من بحق دابا، حيت الوقت طوار وكلشي رجع خدام ب algorithms، بال AI، راه اي حاجة خدامه ب AI. دابا ماكدونالد الاخراني دار AI، okay، عنده روبوتات خدامين في المحل. so انك تشوف ال financial market ما خدامش ب AI، ما خدامش ب algorithms باش يرجع ال price efficient على انه يكون manual، حيت ال manuality كيدخل فيها ال emotions ديال الناس، والروبو ما كيعرف لا emotions لا والو. عادي تجيك في 2023 هاد الفكرة صحيحه، باقي الا كنتي في التسعينات تجيك واحد حاجة غريبه. ولكن ال AI دابا كاين روبوتات كيعملوا اي حاجة بغيتي، راه كيهضروا معاك، راه تقدر يكون روبو يلبسوه هاد الجلدة يرجع بنادم، okay. so ان شي واحد قال لك price رجع كيديليفرا by algorithm، by AI، ماشي manually، خاصك تكون عندك فكرة عادي تقتنع بها، okay. ال plan هو انه هاد ال algorithm شنو الخدمة ديالو؟ هو انه كيديليفري price بواحد efficient manner، بواحد الطريقة اللي هي really really precise وما فيهاش الغلط، ما بين ال buy side liquidity، ال liquidity اللي جات higher فوق old highs، وبين ال liquidity اللي كاينه تحت old lows، و كيعمل ال efficient ال inefficiencies اللي في داك الطريق. so دابا شنو هي خدمة ال algorithm؟ جوج الحاجات: انه يسيكي liquidity. سيكي liquidity هو ياخذ liquidity اللي كاينه في ال marché، واخا، ويحولها من جهه اخرى، من تحت للفوق ومن الفوق لتحت. وفي داك الطريق اللي كيعمل داك ال move كيكون price بحكم انه تحرك بواحد ال move قوية كيخلي inefficiencies اللي هما ال imbalances. so داك الرجعة اللي كيرجع كيعمل فيهم efficient ديك inefficiencies، وهذا واحد الدور اخر ديال هذا ال algorithm، كيعدلها بواحد efficient way. ومن مورا ما كتسالى داك ال range، ملي كيتسالى من مورا ما كياخد liquidity من الفوق ومن التحت وكيعمر liquidity، كيعمر inefficiency، شنو كيعطيك؟ كيعطيك market efficiency paradigm. بمعنى هاد الكلمة هادي بالعربية كتعني النموذج المثالي للاسواق، okay. يعني ديك النموذج اللي قدامك راهو مثالي حيت عمل اللي عليه كامل، وان ال algorithm كي سيكي liquidity راه هادي ماشي حاجة خايبه، راه هادي هي الخدمة ديالو. راه انه غادي يهز liquidity من higher باش يهبط lower، راه شنو كيعمل؟ كي اوفرين ال sales الناس اللي خصهم يعملوا buy في ال lower prices liquidity، وكي اوفرين الناس اللي خصهم يعملوا sell في ال higher prices liquidity. صافي، هذه الخدمة ديالو، هو انه يوفري الناس ال hedge fund liquidity. مزيان، واش من liquidity اللي كيسيكي يا خالد؟ كيسيكي عاود liquidity ديال ال hedge fund، ماشي liquidity ديال informed money، okay. so باش نوصلوا الفكرة انه حنايا سمول بزاف ان algorithm يتارجيتي liquidity ديالنا. هاد ال circle هادي واخا كتبان كبيرة راها هي ما كتعني والو، okay. ولكن في هاد ال circle هادي، هاد الناس اللي كاينين معشين هنايا اللي هما old retails، طبيعة الحال الناس ICT retails، ولكن كنستعملوا ال tools ديال retails باش نقدروا نفتحوا trade بحال MetaTrader، بحال brokers، ولكن ال logic اللي كنفكروا فيه ماشي فحال retail logic، okay. so retail logic شنو هو؟ هو اي حاجة تقرات في ال books، في ال webinars، في اليوتيوب، في ال technical analysis، كاملين جاو في هاد ال circle هادي ولا في هاد ال wheel هادي. ال patterns، les indicateurs كاملين اللي كيعطيوك signal ديال الدخول والخروج راه ما خدامينش. كاين tools ديال smart money كيستعملوهم مثلا باش يميجيريو ال price action، انا معاك، كاين شي مشكل like فيبوناتشي مثلا، ولكن ماشي هذاك هو اللي غيعطيك ال signal ديال الدخول والخروج، واخا، حيت. الا كنتي غادي تريدي pattern for sake of pattern، راك كتخدم بال retail logic، ماشي كيفاش كتونجاجا في ال price. غتونجاجا في ال price من حيث ال PC وال MetaTrader و broker retail، okay، تم من حيث ال capital راك retail، ولكن من حيث ال logic علاش كيدخل retail في داك ال trade ولا ما كيدخلش، حنا ما كنخدموش في حالهم. حنايا كنحاولوا نخدموا بالعقليه ديال smart money، okay. smart money really شنو كيفتشو؟ كيفتشو جوج الحاجات: time و liquidity، وملي كيتجمعوا مع بعضهم كيتسمى time price based time، okay، based time، okay. بمعنى ان خاص ال price في واحد place اللي غيكون alignment مع الوقت باش يعطيك الدخلة ديالك اللي غتدخل فيها، باش يتارجيتيك ديك ال liquidity، okay. so الوقت كيفاش كيشوفوه smart money؟ ماشي كيشوفوا بانه جا الوقت ديال trading، kill zone واجدين trading، لا، كاين specific time of day اللي ال price غيعدل فيها شي حاجة اللي هي specific، وكاين specific day of week اللي عدل فيها ال price شي حاجة specific، وكاين week of month، وكاين month of quarter، وكاين quarter of year. كل quarter وكل day وكل hour عندها شي حاجة ديالها specific غيعدل ال price، واخا. ولكن ما كانش عندك هاد ال element ديال ال time، غتكون بحال عندك النص ديال الصوره، غتواندري علاش ال price ما كيعملش داكشي اللي خصك، واخا تينا صحيح بانك فاهم liquidity، فاهم ان ال price خصو يتحرك من liquidity to another liquidity، من pool of liquidity to another pool of liquidity، so غيعمل لنا ال market efficiency paradigm، ولكن ما عرفش بانه based on time، okay. so الا ما كانش ال time ما غيعملش داكشي اللي خصك، وغتشوفوا هاد النقطة هذه مع بعضنا، okay. so ال algorithm بحكم انه AI، شنو معلم يعمل هاد ال AI؟ واخا غتجيكم هادي شوية ما تقدرش تثق بها، ولكن really داكشي اللي كاين. ال AI مقري على ال human behaviors. وتقول لي اخي، مين غيعرف هو ال human behaviors؟ راه اسهل حاجة تعرف ال human behaviors ديال الناس. خلينا من فين غيدخلوا buy وفين يدخلوا sell، انهم كيتحركوا بال fear and greed، okay. so هذه من اللي خلقنا وحنا عارفين بان الناس كيتحركوا بالطمع وبالخوف، okay. so الا كان ال algorithm غادي يعطيك غيعطيك حاجات في ال price اللي غيخليك تخاف، so غادي يفورسي عليك انك تعمل شي حاجات في ال marché، واذا عطاك شي حاجات اللي غادي يخليوك تطمع، so غيفورسي عليك انك تطمع في ال marché. وهذا هو ال logic ديال retails، هيدا كيف retails، okay. و شوف شوف شوف، انا تندوز من هاد المرحلة هذه، ملي كنا كنتريديو ما عندناش هاد ال logic هذا ان price كيتحرك by or خلينا كيتحرك ب algorithm، ولكن price كيديليفرا ماشي randomly وما عنده حتى علاقة بال sell pressure وال buy pressure. كيفاش غادي تشرح ولا كيفاش تينا مع راسك غادي تقنع راسك انه دوك sweeps اللي كيوقعوا، دوك كتكون عامل SL في واحد البلاصة وكيجي ال price كيضرب لك SL وكيقلب يطلع، so شنو المعنى د هذيك؟ الا ما كنتيش عارف هاد diagram ولا ما عارفش ال logic من مورا داك ال move كامل، غادي يبان لك بانه ما عنده حتى شي تفسير، ولكن هو عنده تفسير. so ملي غتوصل تشوف price بواحد efficient way كما كيشوفوها smart money، حيت هما كيشوفوها efficient حيت كيستعملوا غير time and price، حتى شي technical analysis اخر، غادي يخليك انك تشوف دوك ال moves ك opportunity انك تونجاجا في ال marché. وال algorithm عمرو كان contrary لنا، ال algorithm بالعكس، ال algorithm هو اللي عطينا edge في ال market. كون ما كان شي algorithm ولا ما كانش ولا كان هادشي random، عمرو كان يكون كاين edge في ال marché، عمرو كان يكون واحد ال pattern كتشوفو كيتعاود. ديك الساعة غادي يكون random 100% وما كنتش غنكون حتى كاين في ال chart. الحاجة الوحيدة اللي غيخليك تشوف ال algorithm ك ally ديالك ماشي عدو، ماشي enemy، هو انه تتعلم تقرا اللغة ديالو، انك تتعلم تقرا داك ال algorithm شنو غادي يعمل باش تمشي في الاتجاه ديالو. no need انك تمشي معاه 100%، ولكن مي غادي تتعلم تقرا شنو كيبغي يدير وشنو كيبغيش يدير، غادي يكون عندك واحد ال edge داك الساعة في ال marché، okay. وهاد القضية اللي مكتوبة هنا ديال اللي ما كانش فاهم ديال willing or unwilling liquidity، هو انه كنتي باغي. انك تعطي ال liquidity ديالك او ما باغيهاش، غادي ياخذوها لك. So هادو هما اللي كي provide يو liquidity، وانتينا liquidity الا كنتي في وسط ال circle. بمعنى الا كنتي من breakout artist، يعني انك كتشوف ال breakout، كاين breakout traders وما كاينش اختلاف في هادشي. باش يكتب جوجل "how many traders use breakout trade" ولا breakout trend ولا اللي كان، غادي تجبر انهم pléthore، okay، حيت كيعملوا les stats ديال الناس. So breakout traders شنو كيديروا؟ ملي كيدخلوا في trade كيت activa لهم ال order ديالهم وكيرجع ال price عليهم، okay. هادو ال willing traders، هادو willing، هادو بغاو يشريو في داك ال level، so هادو ما عليهمش الهضره. ال unwilling liquidity هي ديك ال liquidity اللي كيكون حاط SL وكيكون صحيح في ال bias، ولكن price كيعطي كيضرب له stop loss وكيرجع كيكمل. So هو unwilling liquidity ولكن unformed money، dumb money. So هو really كيقول هذا old high، should put SL فوق منه، okay، ولكن ما عرفش فين غيحط SL مزيان، واش غيحطو قريب بزاف يضرب price يضربوا له، ولا غيحطو بعيد ويطلع ال price spike بوم يضربوا له ويهبط ويصدق هو خسر SL كفاس على اللي كان عنده قريب. So really كاين مشكل في ال SL عند الناس اللي unformed واللي ما فاهمينش شنو كيعملوا في ال marché، okay. كاين نوع اخر اللي كيقول لك انا بديت كنشوف ان شي حاجة كتوقع، ان يقدر يلخص لك ان broker كيضرب لي stop loss ديالي، ما غنعملش SL. Well، هذيك راه انك كفست انك تعمل SL وتضرب لك. So انك ما تعملش SL غادي تدخلوا ال emotions وما غاديش trade. شنو غيدخل هنايا؟ غيدخل ال hope ان ال price يقدر يرجع، وغتبقى ال price بم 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 مكمل وتينا طالع في SL وغيكون لك ال compte كامل. غتصدق من انك تاخذ loss سواء انك يكون عندك margin call، okay. So انا كنحاول نوصل لك، نقرب لك الفكرة ديال market efficiency paradigm، ولكن ما كاينش احسن من انك تسمع من عند مايكل بيدو كيفاش كيهضر على هادشي، حيت هو اول واحد غيهضر عليه. انا باغي نوريه لك في ال chart وكيفاش هادشي هذا كيت appliqua في ال chart، حيت في الاخر او الاخر كيبدا كيبقى هادشي غير théorie هنا، concept، ولكن خصو يكون في ال chart باين كاين ولا لا. So التصويره اللي مورا هادي غادي نوريكم كيفاش كنشوف انا هاد ال diagram اللي صيفط، اللي دخل مايكل او اللي عمل مايكل، كيفاش كنشوفو انا في ال chart، كيفاش قلبتو باش نشوفو في ال chart ونسهل عليا الخدمه. شوف ال slide اللي مورا هادي، انا عملتها بديك الطريقة باش نشوف بها ال marché، باش نسهل على راسي نشوف هاد ال market efficiency paradigm، okay. ماشي كيعني ان داكشي اللي غادي نوريكم دابا هو اللي غيكون هنا واللي غيكون هنا واللي غيكون هنا، okay. Really ماشي هو داك الهدف ديالي. نتمنى انه نكون وصلت شوية الفكرة هذه. راه باقي بزاف الهضرة في هاد ال diagram، وانا ما عاملش هاد الفيديو على هاد ال diagram بالضبط، okay. So هذا to another discussion. هنا بوم، so هنايا هادوك لا اللي كانوا قبل، اللي هما smart money، market efficiency paradigm و speculative unformed money. So انا قلبتهم شي حاجات اللي نقدروا نستعملوهم في ال chart، like هنايا عندنا smart money reversal. So الناس اللي عارفه market maker models غيعرفوا بان smart money reversal هي اللي كتكون في ال top ديال ال extreme ديال كل model، okay. So smart money reversal، الناس اللي ما عارفين شي market maker models ما غيحتاجوش انهم يعرفوهم باش يعرفوا smart money reversal، هو انه داك ال level الاخراني اللي غادي نشوفوه في ال chart دابا وغادي يقلب منه ال market وغيخليه ك swing، short term swing or intermediate term swing. هنا all the PD arrays inside the range. So داك ال market efficiency paradigm، حيت هو efficient وفي الوسط ال range، شنو قلت لكم؟ كاين inefficiencies وكاين also short term liquidity، كاين liquidity صغيرة تما راه كتخاد، ولكن تما شنو اللي كاين؟ كاين old، كاين PD arrays اللي غادي تستعملهم باش ي faciliter يو ال price انه يتحرك من liquidity to another pool of liquidity، okay. So وهنا عندنا في ال circle الكبيرة هما ال old major liquidity in the market، ال liquidity اللي كاينه major في ال market كامله. So ال price or ال algorithm غادي يبغي ي seek ي، طبعا غي seek ي ال liquidity اللي صغيرة كاينه inside ال range، ولكن ال target ديالو هو ال major liquidity، ال liquidity اللي significant، like what؟ Like previous daily high، previous daily low، previous weekly low، previous weekly high، previous month high، double top، double bottom الا كانوا في ال higher time frame بحال 4 ساعات. Old session high، old session low، okay؟ هادو كاملين is a significant liquidity price غادي يبغي يتارجيتيهم. So ان هاد مايكل قال انه خصك تعمل paradigm shift في عقلك، من انك تكون speculative وتفكر انه ال price كيتحرك by an algorithm وماشي randomly، وانك خاصك تكون هنا باش تقدر تنتينا تسيكي هاد liquidity معاهم. So المثال اللي كان حتى مايكل ما غنساشي هو: are you lamb or lion؟ اختار. So we are the lions، كنتارجيتيو هاد liquidity اللي كاينه هنا. والنهار اللي كتخطى، النهار اللي كتخطى، ما كيكونش بان هادشي ما بقاش يخدم، هو انك ما فهمتيش تقرا ال market مزيان في الاول. طبعا الحال بال experience، مايكل 30 سنة وباقي كيخطا، so بال experience غتبقاش تخطا بزاف. ولكن النهار اللي غتخطا ما غيكونش بان هاد ال market efficiency paradigm ما بقاتش خدامه، غير هو انت قريتي ال market بالعكس او قريتيه غلط. كيفاش قريتيه غلط؟ هو انه ال price likely انه بغا يتارجيتي ال liquidity اللي جات في ال old highs، عاد يمشي لل old lows، وتينا شفتي انه غيمشي لل old lows، عاد يمشي لل old highs، okay؟ So شنو لاحظتوا؟ انا كنقول لكم ان ال price likely غادي يتحرك من old high to old low ولا من old low to old high for liquidity. هذا هو ال market efficiency paradigm وهذا هو ال market يا اخواني. و really مي غنوريكم في ال chart غادي تكونوا mind blowing، وغيسهل ال bias، غيسهل valid OB، غادي يسهل valid fair value gap، غادي يسهل valid market structure shift، ايتها حاجه. غير هو خصني تثبتوا معايا انه هنايا old PD arrays inside the range هما اللي غادي يفاسيليتيو لك ال move ديالك من A to B ولا من A to B، و all the major liquidity هي your target، باش ما تبقاش طيح في الفخ انه واش هذا really reversal or not reversal or واش هاد ال OB valid، واش ماشي valid، واش ديك واش غادي تزول لك في هاد ال diagram اللي عملت هنايا. So my paradigm shift درتها بهاد ال diagram هذا. ملي كنجي ال market دائما كنشوف ال market بهاد الطريقة هذه. خاصني نشوف ال marché كياخد واحد direction ديال ال market، كيعمل smart money reversal، so كيريجيكتي ديك ال direction، ومي كيعمل push lower، so displacement، غادي يبدا يكري لك في ال PD arrays، ومي غيبدا يكري لك في ال PD arrays غادي نستعمل دوك ال PD arrays باش نتارجيتي major liquidity اللي جات opposite ديال هاد الاتجاه ديال اللي كانت في الاول فيها smart money reversal. So الحاجة اللي ناقصه هنايا، او انا قلت لكم، هي ال liquidity، ال liquidity اللي هي minor كتكون هنايا، واللي هي الناس ديال ICT شنو كيوقع لهم؟ كيشوفوا minor liquidity كتخاد وكيسحب لهم هو عاود reversal اخر باش يكملوا او باش يعاود يقلبوا، ولكن هما كينساو بان ال major liquidity هي اللي كيتحرك منها ال price. وفين كتكون likely؟ دائما كتكون، ماشي usually، كتكون في ال higher time frame، حيت ال institutions، ال hedge fund، قوة الاثمنه ولا ال liquidity ديالهم كبيرة بزاف. راه ال liquidity ديالهم كاينه فوق previous daily high وال low و previous weekly low و previous weekly high وال swings اللي كاينين في ال higher time frame chart. اما في ال lower time frame chart ما كيخدموش في ال institutions. So حنايا خصنا نفوكسيو على ال higher time frame liquidity اللي هي major liquidity. 4 hour double bottom، double top حتى هما خدامين. Lower time frame بطبيعة الحال كاينه ال minor liquidity كتارجيتا all the way في داك الطريق. So هاد ال diagram هذا غادي يعطيك bias انك خصك تجي من هنا، من A to B، وفي داك process انك ما تجي من A to B غادي تكون كاينه liquidity كتخاد في الطريق وكتانجينيرا وكتخاد، كتانجينيرا وكتخاد. واش انت غادي تخلي bias ديالك حتى يوصل price major liquidity وغادي تبقى تخرج وتدخل في هنا، او غادي تكون مهولديها كامله، او غادي تاخذ part وتريح؟ So هنايا كاين جميع انواع ديال trader: swing trade، intraday trade، scalp trade. انت شنو خاصك في وسط هاد الموضوع هذا؟ So price شنو غادي يدير؟ غادي انجينيري liquidity، غادي يمشي discount array، غادي يطلع اوفسيتيها في premium array، غادي انجينيري liquidity، غادي يديها premium array، غادي يهبط يعمل الاوفسيت في ال discount array. That's what the algorithm do. صافي، مكاينش شي حاجة اخرى. So انا عاود نقول لكم، ماشي. هاد الفيديو على انه واش نقنعك كاين algorithm ولا لا، ولكن بهاد الطريقة كنشوف ال market وشوف تينا واش باغي تشوفها هيدا ولا تخليك في ال patterns for pattern sake، انك كتشوف. شوف، راه تا breaker الا شفتيه for a breaker sake راه غتشوفو غا ك pattern. so الا ما شفتيش ال market بهاد ال perspective هذا، راه breaker راه هو pattern، mitigation block راه هو pattern، breaker هو support، break رجع resistance، mitigation راه هو double bottom او double top. الا ما كنتيش عندك perspective هادية وما عندكش ال context that price should do something، راك كتريدي pattern ولا retail logic. so really ملي غتجي ال marché خصك تسقسي راسك اسئله: مين جا ال marché اخر مره؟ شنو هي ال liquidity اللي بقات recently ما كتخادش؟ شنو هي ال liquidity اللي recently تخادت؟ شنو هي الطريقة الامثل ال algorithm يقدر يعملها باش يبيني هاد يبين ما عرفتش يألم وي hurt ي هاد الناس اللي دابا باقيين رابحين في ال marché؟ okay، شنو هي الطريقة الاحسن ان ال price يعملها باش ي deliver price؟ واش انه دابا في premium ي deliver discount؟ واش هو في discount باش ي deliver premium؟ واش من وقت حنايا في النهار؟ واش من وقت حنايا في الشهر؟ واش من وقت حنايا في السيمانه؟ so price واش مستعد انه يعمل هاد ال move هادي؟ واش كاين news اليوم؟ واش ما كاينينش؟ okay، اللي غيعاونوا price انه يتحرك. so news راه هما ال energy، energy كتساوي ال news. okay، واش ال price غادي يهود engineer liquidity تحت market place عاد غادي يتحرك؟ so غادي يعمل لك small fractal هادي في ال lower time frame عادي يتحرك، ولا غادي يطلع direct؟ واش ال time of day مساعد على هاد ال logic هذا؟ هادشي كامل غنشوفو مع بعضنا في ال chart دابا. so I hope يكون هادشي مفهوم من واحد الدرجه. so ما غتفهموش مرة ولا خصك تعاودو مرة وجوج وثلاثه. دوزو. so هذا اول chart غادي نشوفو مع بعضنا، وهذا هو ال 15 minute chart، 15 دقيقه. حاولت نجيب الامثلة من بزاف ديال time frames باش تعرفوا ال time is fractal، باي time frame تقدر تخدم بهادشي. ومن غير انه باي time frame تخدم بهادشي، كاين caractéristique شي time frames على شي time frames، وغادي نشوفوهم حتى هما هنايا. so هاد ال push اللي دار ال price فوق هاد ال buy stops، so انا زدت هنا مكتوبة willing or and or unwilling liquidity، هي اللي شرحت انه فوق هاد ال highs هادو. so already الناس اللي غيكونوا عاملين sell، الا ما كانوش يهبطوا ال stop loss ات ديالهم هنايا، غيكونوا عاملينها فوق هاد old high. so غادي يبقى safe بالنسبة ليهم، غادي يكون SL ديالهم في هذا ال range هذا، حدود هذا ال range هذا اذا ما كانش هنايا. علاش قلنا ال informed traders تعلموا انه خصو يكون stop loss ديالهم shallow، قريب من ال low، من ال high؟ so ال price غادي يحاول يسيكي داك اكثر كمية ديال SLs اللي كاينين. okay، not your SL، not your specific SL، ماشي ديالك، ماشي ديالك، ماشي ديال هاد الانسان اللي كيتفرج في الفيديو او ديالي خالد او شي واحد كي تكون في المغرب. retails تعلموا من نفس الحاجه. so likely high probability ان ال stop loss ات غادي يكونوا في هاد البلاصة هادي. so الى رجع جوجل كتب الا كان double top او resistance فين غادي نعمل stop loss، غادي تجبر هنايا، و70% ديال الناس كيخدموا بهذا ال logic هذا. okay، وهذا ال level هذا تنوصلوا له ونهضروا عليه، راه هو significant. so price طلع فوق منه، من غير ان الناس اللي كانوا عاملين sell كاين stop loss ديالهم هنايا، هو اللي عبارة عن buy stop. ما كاينش شي حاجة في trading اسمها stop loss، اسمه buy stop. كيتشعل limit ال order ديال تشعل ال order ديال buy stops، اللي هو المعنى ديالو انه الا كنتي غلط في ال sell، price غادي يشعل لك order buy stop باش يشوط لك order ديالك. okay، so ال buy stops، وكاين ال breakout retest. so الناس اللي كيفتشوا ال breakout باش يدخلوا، remember chart ديال 15 minutes، so هذا easy انه يكون breakout والناس عاملين، غير غادي يرجع price. so اللي خدم breakout غادي يعرف بانه شنو كيفتشوا، ان هاد ال candle ترجع تخلي كيسميوها top wick واقيلا ولا low wick ولا ما عرفتش، انه يبقى هيدا تحت هاد ال resistance اللي تبريكات رجعت support. وهذه significant، غنشوفوا علاش، ان ال price الا دار هادي وبدا كيرجع خضار، so is good buy. so price عمل flip، تراجع بانكس، هذا هو ال logic ديالو، الخدمة ديالو. so let's see شنو كان غادي يكون outcome. suddenly price زاد طلع فوق داك ال high شوية and boom with momentum. so really خاصك. تفتش على ال momentum في ال marché، displacement. شتي هاد displacement اللي هنايا؟ ما يمكنش عينك ما تشوفهاش، وانك ما كتسناش يوقع displacement راه كطيح ال odds ديال داك ال move اللي خصك تشوف. خاصك تشوف really displacement في ال marché. وحاجه اخرى، انا خليت ال price يوصل لهنايا for a purpose، okay؟ ماشي خليته يوصل لهنايا عاد عملت screen غايده وصافي، غير بغيت نجيبو بهذا الشكل هذا. راه عنده purpose. purpose ديالو، مي غنسالي هاد ال diagram غادي نقول لكم شنو هو. Price خدا buy side، so شنو كنكتبو هنايا؟ ديما كنكتب انا ملي كنكون كنشوف price، smart money شنو دارو؟ drive price higher، okay، باش يدخلوا sell short من عند ال willing or unwilling liquidity اللي كاينه فوق هاد old high، okay؟ Basically غادي يكونوا عملوا شورت في واحد ال level اللي هو premium واللي هو high probability and low risk for them to take a trade، okay؟ So هذه احسن بلاصه ديالهم باش يدخلوا sell، وكاينه ال liquidity كافيه اللي غادي يقدروا يدخلوا بها التريدات ديالهم، بحكم انهم غادي يدخلوا بالمصيبه ديال الفلوس، خاصهم واحد الموطع اللي فيه بصح داك ال liquidity اللي يقدروا يعملوا معها counterparty، بحكم ان داك البلاصه ما كايناش هنا وكاينه فوق significant ولا major highs. Price غادي يسيكي دوك ال levels، غادي يدخل smart money، so اللي غادي يكون يدخلوا في premium، so بلاصه زوينه ال sell، so خصك تعمل sell high و buy low. وفي نفس الوقت غادي يكونوا جبروا ال liquidity الكافيه باش يعملوا معها counterparty، واللي هي ال willing unwilling liquidity اللي كاينه فوق market place ولا فوق ال old high، اللي هي عباره عن buy stops، okay؟ So ال part الاولى ديال ال market efficiency بانت، هي انه ال price غادي driving higher في الحاله ديال bearish باش يسيكي buy side ولا buy stops، ومن تما smart money غادي اوفسيتيو ولا غادي يدخلوا الشورت ديالهم، باش ان ملي ال price غادي drive lower، discount و sell stops، هما غادي اوفسيتيو دوك الشورت اللي عملو هنا من ال willing or unwilling sellers تحت market place، which غادي نشوفوها دابا. Boom، so price تحرك اذا شفتوها من A to B، okay؟ Price تحرك من هنا، smart money دخلوا sell. ملي دخلوا sell غادي يستناو ان ال price يهبط major liquidity باش يقدروا هما اوفسيتيو ويخرجوا ال liquidity اللي دخلوا بها هنايا، واللي هي عباره عن sells. هذا الموطع هذا عاود كيتسمى pool of liquidity، وعامر sell stops اللي هما عباره عن breakout artist من جهه تحت اللي خصهم يشوفوا sell، واللي عاملين buy في هذا ال move راه already stop loss ديالهم تحت. خلينا من retails، كنهضر لك على ال hedge fund، فلوس بزاف، so stop loss ديالهم كيكون في واحد significant low، significant high، كيكون شي في اي بلاصه في ال chart. So price غادي يسيكي داك ال liquidity وغادي اوفسيتيو هما هنايا ال entries ديالهم، okay؟ So هاد الموطع فيه ال liquidity يدخلوا بها هنايا or likely قد ماشي 100%، وماشي مهم نعرفوا هاد المعلومات هادو. المهم كنعرف حنا ال price خصو يتحرك من A to B ومن A to B. في ال process انه يهبط من هنا لهنا، price كي générer another liquidity بطبيعة الحال for another time، هذه for خليوها شوية، ولكن كيستعمل PD arrays باش يخلف داك ال move كاملة، وفي نفس الوقت كيعمر inefficient اللي هضرت لكم عليها قبيله، اللي هي مثلا هذه. شفتي كيفاش رجع عمل efficient price؟ Oh guys، that not random، that not random. واخا خليت كنشوفو باللي ان ال price خدا buy side وخدا sell side وكلشي معلق بال price، ما كنشوفش شي دور ديال ال time هنا، so ان ال time ما عندوش شي دور. اوه، شوف معايا دابا الحاجات اللي غي انا excited باش نوريها لكم، و already الناس غادي يعجبهم هادشي هذا. Market efficiency paradigm. اللي هي هادي من هاد ال high لهاد ال low. So ال market دابا تحرك efficiently من هاد ال high to هاد ال low، and there we go. So عملت ال annotation ديال PD arrays and time. Oh là là، ال time رجع عنده دور دابا. فوقاش تكريا هاد ال sweep فوق هاد ال high هذا؟ London close، which what هي عندها probability، اعلى probability انها تكري لك ال high of day الا كنا bullish. So كنشوفوا هاد ال logic وقع هنا، وعندها دور اخر وهي انها تكري لك short term reversal to long term reversal اذا كان غادي يوقع في ال marché، بحال اللي كنشوفوا هنا، واللي هي randomly خدات Tuesday high. So هاد ال high، previous daily high، رجع significant. So هاد ال high it's significant باش ال price يدير لو purge or run ويقلب لجهه اخرى. After displacement، price رجع CB. علاش ما عمرش ال CB كامله؟ OB and breaker. So تقدر تونتيسيبي ان هادي تبقى like breakaway gap، overlapping part كيخلي لك ال part اللي قبل منها تقدر تبقى open. Okay، so انا ماشي باش نشرحوا ال PD arrays ونهضروا عليهم، ولكن غنهضروا على ال price، how it's delivered. BPR هنا، price expansion، liquidity void عمرت، shift in market structure or change in state of delivery. هنا price رجع breaker، push down high to the low. هذا new leg ديالك. So equilibrium، price start to consolidate. هنا كيجي الدور ديال ال time الدراري. شوف معايا هاد ال move، London close، price move down، up، down. دخلنا في ال dead zone من 12 حتى اسيا، ماشي dead zone ولكن اسيا tend to be consolidation. هاد البلاصه كامله دازت consolidation. Price شنو كيستنى؟ كيستنى time باش يتوافق مع ال price، عاد غادي يمشي لك ال sell stops. الا ما كانش الوقت متفق مع ال price، ما غاديش يمشي لك ال objective ديالو. So really time هو اللي غيحرك لك ال price. الا كنتي غادي تدخل هنا وما عندكش ال logic ديال ال time، غادي تستك في هاد consolidation، which كانت تقدر تكون عامله بحال هكذا وتضرب لك SL عاد يهبط، ماشي ضروري تكون دايره هكذا. So هذا يا اخواني time distortion، time distortion and engineering liquidity for another time. Okay، so price، boom، جات London close، London killzone، سمحوا لي، price فوق midnight open. So احسن sells داك النهار خصهم يكونوا فوق midnight open، and price، boom، to this sell stops، واللي هو suddenly ال low ديال Wednesday low. So هو a significant low. Okay، previous daily low. Okay، so الحاجه اللي بغيتكم تكتبوها عندكم هو ال previous daily highs وال lows ديال اخر 3 ايام is really significant. غادي يعاونك باش تعرف ال market واش trending ولا، بهذا ال logic هذا انه كيرجع ال high وال low ديالو. هاد ال move هادي تزيد تخليك تامن بان ال time price based time ضروري منا، انه هاد ال move هادي وقعت during the news. ال GBP كان فيه news وهما اللي اكسيليراو هاد ال move هادي ديال euro dollar. Okay، so في هاد ال candle هادي نخليك تمشي تشوف Forex Factory ولا فين كتشوف news تينا. هاد ال move وقعت directly مع ال news، which not random. اذا كان price random ما غاديش يعملها بهاد الطريقه هادي. وحتى هاد ال move اللي وقعت هنايا وقعت during the news، وهاد ال push هادي وقعت during the news. هادي for your study. اذا لاحظنا ان ال price، شوف معايا، من هنا خدا هاد liquidity وطلع direct وخدا هاد liquidity. شتي هذا هنا هو هذا في اللي يقدر يكون في ال1 minute ولا في ال second. So depends on شمن time frame كتشوف، كاين efficient price delivery. Okay، price push higher، رجع عندك fair value gap، push to this buy side. ولكن منين جا هاد ال price؟ Look closer، significant liquidity، boom، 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 خد هاد liquidity، then this high، رجع خد هاد ال low هذا. شمن time؟ New York kill zone. It's not random الدراري، it's just not، ماشي random، ماشي random. ما يمكنش هادشي ما تشوفوش عينك الا واذا بغيتي نتينا ما تشوفوش. Price رجع هنايا fair value gap محترمه. مشي ال chart ديالك وغادي يبان لك هادشي مزيان. Price قبل ما يتحرك رجع عن هاد up close candle قبل push lower، تحرك lower. Okay، وهذه اخواني غنزيد لكم هنايا all the PD arrays inside the range اللي هما هادو، كتخدم بهم انت باش يوصلوك من A ل B. Okay، خصك مع l'expérience، مع المده، ماشي دابا، غادي تتعلم identifier price فين هو الدول ديالو، حتى تعرف شنو هي ال major liquidity اللي ال price غادي يتارجيتيها. وهاد ال minor liquidity ما تبقاش تستناها ان ال price مثلا غادي يخدو هنا وغادي يدير لك shift وغادي يطلع، ولا هنا غادي يبان لك ان ال price خدا هاد ال low هذا وهبط عمر inefficiency ومستعد انه يطلع. الا هبطتي lower time frame تقدر تجبر shift وتدخل buy، وهي غلط. Okay، حيت يبان لك ان هذه هي sweep ديال liquidity. خصك تعرف price فين هي A ديالو، فين هي B اللي غادي يتحرك لها during هذاك ال move. تما فين كيتضربوا stop loss ات الناس و price كيكري لك trend lines، support، resistance، كي انجينيري liquidity. Okay، بحال هذا اللي غادي نشوفو واحد دابا. شتي هذا resistance هنايا، رجعنا للبدايه. So دابا غادي نهضر لكم علاش كنعمل screen وال price في هذا ال move هادي هنايا. كنبغي نوصلك يا اخي انه الى شفنا هذيك smart money reversal اللي هي هضرت عليها في ذاك ال diagram، عقل diagram smart money reversal، all the PD arrays inside the range، all major liquidity في ال marché. So الا كان هذا smart money reversal، شوف شحال خليت ال price يمشي يهرب وانك ما تعمل والو. شوف شحال الوقت، ال time frame ديال 15 دقيقه، انه شوف شحال الوقت راه مشى، وما خصكش تدخل في ال FOMO، حيت الا دخلتي في الخوف انه غادي يهرب عليك ولا بدا كيجيك خوف انه غادي يهرب عليك، راه already غلبك ال algorithm هنايا، حيت هو هادشي كيسيكي هاد الافكار هادو. خلي حتى ال price يديفلوبي الدخله عاد تدخل. So هنا really price دار لك shift in market structure وانت واجد انك تارجيتي opposite liquidity اللي سيكاها الاخريه. ولكن الا غادي تدخل هنا غادي تفتش على انك غتضرب لك SL، حيت ماشي في الوقت انك تحاول تدخل هنا، هادي take time. Okay، so change state of delivery وقعت هنا، smart money reversal، price تحرك طلع و eventually خدا buy stops. Okay، اللي هو هاد ال high هذا. وانك تستنى ال price يوصل حتى هنا ما غاديش يخليك انك ما تجبرش profitability في ال marché. عليها انا كنسكريني لك حتى ال price كيتحرك، كنبغي ندخل لك ونخلي عقلك يتسانس انه يشوف price مشى عاتينا غتدخل. So ما غاديش يدخل perfect وما غاديش يتخرج perfect وغادي تكون مزيان. So حتى الا دخلتي هنا وخرجتي هنا غادي تفايندي profitability في ال marché، ماشي ضروري تخرج فوق buy side وتدخل تحت sell side. Okay، so من هنا لهنا that's a beautiful trade، beautiful. الا قدرتي تعملها جوج ثلاثة المرات في السيمانة ولا غا جوج المرات في السيمانة، you are a beautiful trader اللي كيعرف شنو كيعمل. Okay، so هذه هي market efficiency paradigm. Price خدا sell stop. So هاد الناس اللي دخلوا long هنا، smart money اللي دخلوا long، اللي عملوا long en contrepartie ديال ال willing or unwilling sellers في هاد cheap prices. So اللي غيعمل sell تحت هاد ال sell stops هنا راه really كيكون كيعمل sell في واحد الاثمنه اللي رخيصه، بحال كيبيع في الاثمنه رخيصه، which unrealistic، ماشي unrealistic، ما فيهاش ال logique انك تبيع في حاجة وهي رخيصه. ما تمشيش تبيع التليفون وهو في السوق رخيص، خصو يتغلى اللي هو هنا. So والناس اللي عاملين stop هنا غادي تفورسي انهم يتضرب لهم SL. So هما ال unwilling traders. وحتى الناس اللي كيكونوا هنا وكيكونوا عاملين buy early، بحال مثلا اللي عملوا buy هنا مورا ما شافوا هاد ال support، مثلا هذا support وشافوا يعملوا SL ديالهم هنا وغادي يدخلوا buy، price غادي يرجع وغادي يخرجهم عاد غادي يكمل. So كاين حتى liquidity هنايا، راه ال marché عامر ب liquidity. انا كنوريك اللي هما specific اللي خصك تضرب لهم البال، اللي غادي يعطيوك real. short term reversal في ال marché، وغادي يعطيوك ال PD arrays اللي هما valid، بحال breaker، بحال OB، بحال fair value gaps، وما غاد وال DOL ديالك غادي يبقى يعطيك، ولا ال major liquidity اللي غتبقى targeter يبقى يعطيك انه ماشي اي reversal من بعد او لا اي shift من بعد غادي تشوفو غادي يبان لك reversal. ما يبقاش يبان لك هاد down close candle تهبط lower time frame تشوفها ك entry lower حيت خدات buy side وترجعت هاد ال CB. ماشي هذا هو ال case ديال trading. so الا تريديتي هيدا غتكون كتريدي for shift sake و for pattern sake جوج، وغادي تكون كتخدم داك ال logic ديال trade what you see. انا ما كيعجبنيش نتريدي trade what you see. كما قال مايكل، هاد trade what you see بحال اللي كتقول لي trend is my friend، ولكن is not your friend in the end. ملي كيكون غيتسالى ما غيكونش your friend. كاينه ولا لا؟ والناس ديال كيتريديو اللي كيشوفوا كيكونوا ما عندهمش ال context داك الموطع اللي تما. so اللي كيتريديو textbooks، textbooks ما كاينينش في ال marché. كاين واحد gray area خصك تتعامل معاها. okay، so price طلع من هاد ال major liquidity. Let's see that with some annotations. Wednesday low تخات، price drive lower. so هذا هو ال move اللي شفنا جا من هنا لهنا. بقيتو عاقلين؟ خليت ال price تيدير move up، so ready بي لانه ready انه يطلع عن هذا ال major liquidity اللي Thursday high. so breaker، first entry، midnight open. شنو قال مايكل؟ at midnight open or below it، so you are good. Kill zone حنا مزيانين. Boom، push higher، consolidation during New York، ولكن كيحترموا BC with OB هذا. okay، ورا price expand higher، رجع fair value gap during London close و PM session، OB مع fair value gap، unicorn. Price طلع خدا liquidity. Turtle soup، سمحوا لي، silver bullet، حيت price تحرك immediately نهاد ال high وحنا really قرابين ليلو. شوف معايا هنايا، ال price خدا sell side، طلع higher وخدا هاد ال high. so هذا هو هذا بحال هذا في ال lower time frame، market efficiency paradigm في ال lower time frame. تقدر تشريدي غير هاد fractal هذا في ال lower time frame. Okay، so price طلع، boom، خدا لنا Thursday high. So تحرك من major liquidity و major liquidity وما همناش شنو كاين في الوسط، and that is your beautiful beautiful PD arrays كيف كيخدموا، valid ones. Okay، so شنو اللي خصك تكون كتامن ولا كتخدم به؟ هو انه مي غادي تشوف price خدا significant liquidity ودار displacement، so reversal. So مي غادي تونتيفي ال opposite liquidity اللي غادي اوفسيتي فيها هادشي اللي تكريا تحت ولا اللي تجمع تحت، غادي اونتيسيبي ان اي down close candle، really مهمه ديال الدراري اللي مكنتش غتخدموا بها، غير حيدوا من ICT، really تونتيسيبي ان اي down close candle should hold the price، should hold. So اي رجع عند down close candle is an opportunity to buy، هي وال fair value gaps بحال اللي وقع هنا. فوقاش غادي توقف هاد logic؟ Until major liquidity تخادت اللي هي هادي هنا. ال odds كيطيحوا انه هنا is the gray area، هنا ال blinding area، هنايا فين الناس كعاود كيطيحوا في الغلط. انا ملي غنشوف ال price هنا خصني هو يديفلوبي راسو، واش غادي يمشي range جديد، غادي اكسباندي، غيكري لنا range جديد. Okay، so like the logic of open float. So هذا في ال lower time frame انه غادي يدير لنا range كبير كثر، وغادي ندخلوا في واحد ال range اخر وغادي نشوفوا ال premium discount ديالو، اي liquidity تجينيرات تما جديده، او غادي يسويبي هاد ال high و displacement بحال اللي عمل هنا وغنهاودو لهاد ال low عاود. Really خاصني في هاد الموطع هذا ما ياخد significant liquidity، not minor، significant one. خصك تشوف price، خصك يديفلوبي راسو. تقدر تخرج هنا تخلي partial وتشوف price واش غادي يكمل يكبر price باش يمشي another range. والحلاوه د هادشي هو انه حنا في 15 minute، الا في ال1 hour غادي نعرف ان هذا واش غادي يكون هاد liquidity minor بالنسبه لل time frame، واذا طلعت ال daily غادي نجبر ولا 4 hours غادي نجبر liquidity هاي اللي غادي تارجيتيها، خصني نشوف price كيديفلوبيها ولا ما كايناش. So حتى ال time frames عندهم دور. في ال lower time frame. تقدر تكبر time frame وتعرف واش ال price likely غادي expand اكثر ولا غادي يوقف، okay. So هنايا كاتب لك all the PD arrays inside the range اللي غادي تحتاج. مزيان، وال time ضروري. One more example. So هذا 4 hour chart DXY، okay. حاولت نجيبكم امثلة من ال times كاملين باش نفهموا شنو كنبغي نوصل لكم، حيتاش really time، تا time هنا عاود مهم، time ديال ال chart، ديال time بواحد المبدا انه خصك تدخل. انا نوريكم هنا ال price طلع فوق buy stop، so breakout traders، ها هو داك ال wick اللي راجع طالع، so breakout traders هنا مزيانين. هذا الا هبطنا lower time frame غنجبرو resistance هنايا، عاطي هنايا هادي 4 hour chart. هنايا الا هبطنا lower time frame غيكون swing تكريا، so bullish engulfing pattern غيكون تكريا هنايا، okay. So الا درنا بحال هكذا غادي نجبرو price consolida start going lower. علاش كنسكريني هنايا؟ كنسكريني بانه no need انك تكون هنا تدخل باش ت find ي profitability، تشوف ال range تاعي ماشي، خلي ال price تيسالي ويعطيك ال willingness انه خصو يهبط، okay. Really انه يمشي لهنا is not ماشي مهم باش تجبر الربح في ال marché، انه يوصل غير هذا ال low هذا وانت تريدي من هنا لهنا good، تريدي من هنا لهنا good، تريدي من هنا لهنا good، it's up to you. ولكن مع ال experience غتبقى ت holding هاد ال liquidity التحتيه. ولكن هذا هو اللي مهم بغيت نهضر لكم عليه، هو هاد ال consolidation هنايا، هو انك خصك تخلي allowing price يعطيك شنو باغي يعمل. عرفتي شحال من SL غادي تضرب هنايا؟ هذا 4 hour chart، هنايا candles راه هنايا تقريبا يومين ديال trading. So هنا price really ما داير والو، nothing. وهنا فين كيتصيدوا traders انهم كيسحب لهم ان كل نهار هو نهار ديال trading وانجي pushing my edge، so I will trade every day ونشوف ال outcome ديال 25 trade. علاش قلت لكم ان 25 trade خصو يتريدا غير في ال high probability trade، غير high probability conditions، ماشي في lower probability conditions. This is lower probability conditions، وغادي تاخذ stupid trade وانك ما خليتيش price، ما خليتيش price انه يديفلوبي راسو ويعطيك اسمحوا لي، ما عطيتيش price. Okay، we're good. قلت لك ما عطيتيش price الوقت ديالو انه يعطيك شنو باغي يدير، وبقيتي كتريدي في وقت اللي هو خصك تستنى ال price يعمل ال move. So هنا سمحوا لي، price كيبويلدي orders above and below marketplace، okay. خصك تخلي حتى يعطيك significant expansion اللي غادي تقدر تحاول تفتش عليها an entry to the opposite area اللي هو هنايا سيكا buy side و accumula sells من عند willing buyers. راه نجمع willing buyers فهاد ال support، فهاد ال support والاسئلة اللي كاينين فوق هاد ال high to offset them تحت هاد ال low هذا. So really هادي accumulation ومن تحت هذا distribution. So اذا كان هادي accumulation هذا distribution، شنو هذا؟ Expansion. شي اللي كيتشوف هادي accumulation وهادي distribution is not ICT power of three. ها شي جديد. Done. So price تحرك من A to B، 4 hour chart، which something amazing، ياك؟ واعر انه تكون في ال 4 hour chart وتعرف price لين غادي يتحرك وغيكون عندك opportunities ديال الدخول. It's not 15 minutes، it take time. Okay، price تحرك من A to B وفي نفس الوقت كان كيعمل efficient من هاد ال inefficiencies اللي كاينين. So عصفورين بحجر واحد، every inefficiency تعمرت هنا. حتى في هاد ال move هادي ما كاين ماشي شي inefficiency ما تعمرتش. So price في دوك الهبوط والطلوع كيعمل efficiency inefficient اللي فيه. Let's see some annotations. So شنو قلت لكم؟ مي غادي ياخد significant liquidity وغادي نتحركو لل opposite liquidity. So هاد الامثلة اللي كنجيب راه شي حاجة تريديناهم، ماشي غير hindsight كنهضروا عليهم. الدراري اللي كيعرفوني من group ديال التليجرام، كيعرفوا انستغرام ديالي، غيعرفوا بان هادشي حاجة تريديناهم. Okay. وكاينين حتى في فيديوهات ديال اليوتيوب على هادشي هذا، حيت ماشي قديم بزاف. so ها هو التاريخ من تحت، شحال تما؟ 0 اكتوبر، 8 اكتوبر 2023. هاتي واحد دقيقة. yes، 8 اكتوبر 23. بقيتي كنشوف مزيان، باقي عندي ماشي مايكل شارب باغي كيتبان، بقيتي كنشوف. so price ريسبكتا OB، respecting OB. هنا شوف معايا ال bodies كيفاش كيحترموا ال CB، 4 hour CB، wicks make the damage. شتي هاد ال high هذا اللي خدا؟ هاد ال high هنا is a turtle soup، okay؟ و really هاد ال high رجع خدا هاد ال buy side اللي كاينه هنا، حيت هذا significant high. ولكن من هنا لهنا حتى هو market efficiency paradigm في ال lower time frame، حيت خداها buy ورجع direct لل low. so هاد ال candle push higher to the low ديال هاد ال OB، then break lower. رجعنا من هاد 4 hour CB وهاد OB، كملنا تحت، take هاد ال low هذا، رجعنا CB، then move lower، رجعنا OB، ودخلنا ن sell stops اللي هي major liquidity. اللي بغيتكم تلاحظوا حاجات اللي مهمين، ردوا البال، ما تردوش البال ان ال price ديليفرات بصح راه غادي ديليفري تما. ردوا البال ان ال price really كيحترم up close candles. so من دابا الفوق خصك تبقى تامن انه ولا تونتيسيبي انه غادي ريسبكتيهم. وبهاد الامثله، وانك تمشي تشاط وتشوف امثلة لراسك، هادشي كيتعاود ديما في اي market، غادي تبقى اونتيسيبي انه غادي يبقى يعملها. so الا عملها في الماضي غادي يعملها في المستقبل. وما كيعجبنيش الناس اللي كيبقاو يكتبوا لي في ال comment كتقري شي حاجة في ال left ديال ال chart، كيفاش غادي نعلمها لك في ال right ديال ال chart وهي باقا ما كايناش؟ الا كانت كتوقع في الماضي غادي توقع في المستقبل. وكل ما كانت، كل ما غترجع وغتشوفها في اخر 10 سنين، في اخر 20 سنه، كتوقع ديما، غادي تامن بانها غادي توقع، حيت ماشي حيت بديتي كتريدي غادي يوقف هادشي. This is price or PD arrays. وهاد ال lines اللي عندي هنا هما ديال time. شوف معايا every swing، significant swing فين كيتكريا. This is Monday significant swing، this is Tuesday significant swing، this is Wednesday significant swing. بهاد ال logic هذا تعرف بان ال 4 hours و 3 hours كيعطيوك one significant swing اللي هو غيكون ال high of day الا كنتي bearish to take this low. خصك تتعلم انك تطلع تشبر، ماشي هاد ال high بالضبط، ولكن مي غادي يبدا راجع ال price في ال lower time frame غتكون عندك entry هنا. ولكن باش توصل هاد ال logic خصك يكون عندك هاد ال logic في ال higher time frame. باقي غنزيدو نكبرو شويه، ماشي 4 ساعات هو اكبر time frame اللي غادي نهضر عليه. And here we go، وصلنا sell stops هنا is for me. كاين ناس يفهموا يتريدو من هنايا، انا هنايا blind، خصني نستنى price تي ديفلوبي راسو consolidation or another expansion. المهم يعمل اي حاجة اللي غتعطيني شنو باغي نعمل، okay؟ بحال هنا اللي بدا هوات it really كيقول لي دخل دخل at least، واخا غيبصر غير هنايا ماشي مشكل، انا غادي نتريدي من هنايا، واذا بغى يقلب يقلب، okay؟ ولكن my anticipation هو خصو يهبط هذا ال low هذا. so هذا هو ال market efficiency paradigm. الله يكون الصوت باقي كيتسمع مزيان، ما كنتيقش في الميكرو ساعة ساعه. So all the PD arrays inside the range. كنعاود نقول لكم داك ال diagram الثاني، ها انا كنشوف ال marché هكذاك، okay؟ كنسهل عليا القضية ديال ال market efficiency paradigm باش نقدر نخدم بها بهذه الطريقة اللي كتشوفوا دابا بغارتكم. so really كندخلكم time and price and شنو اللي خصكم تستناو يديفلوبا في ال marché. Allow price يديفلوبي، ما تكونش واحد الانسان متسرع ولا غادي تطيح هنايا. غادي تكون صحيح ان ال marché خصو يمشي هنايا، غتبقى تفورسي sell sell sell، ومي غيعمل price move غتكون تينا صافي already خسرتي فلوس وما بقاتش عندك داك الثقة اللي كانت في الاولى انك تثق في ال move. هاد ال line عاد غادي نشوف مايل حالو مايل هاد ال sell، ما رسمتوش معوض، okay ماشي مشكل. so هاد ال chart هدايا الدراري ديال 3 days chart، ماشي ديال day، ماشي ديال جوج، ديال 3 ايام، okay؟ السيمانة فيها 5 ايام، so حنا قرابين على تقريبا انه ال chart يكون ديال السيمانه. so really take time to develop في هاد ال chart هذا، وهذه واحد القضية عليها اخترت هاد ال chart هذا باش تشوف price خدا sell side من تحت هاد old lows اللي هما double bottom، okay؟ so it's significant في ال higher time frame، 3 day chart ديال 3 ايام، okay؟ so كل candle كتعبر على 3 ايام. الا شفتي هاد move down هيدا، الا ما كانش هاد ال line مرسوم، غادي يبان لك انه sell، وغادي تفشل على انه اول حاجة تدخل في fair value gap هادي sell. ثاني حاجة انه هاد liquidity هادي هنايا، والناس ديال traders غيشوفوا ان هادي تحولت من support resistance وغادي يحاولوا يدخلوا هنا، okay. وال price really هود باش smart money يدخلوا ال longs ديالهم en contrepartie ديال ال willing or unwilling liquidity، اللي هي sell stops ديال ال breakout artist واللي عاملين buy هنا، okay. خلينا من liquidity ديال ال retails، خلينا ماشي هي ديك اللي ال price كي drive ال algorithm كيسيكيها. خصنا نعملو ال charge. صبر واحد دقيقه. So الدراري بدا عرفوا شنو وقع لي، موتو بالضحك. ملي جيت نركب ال charge وقيلا وريت المايك، ومي وريت المايك تطفى، تطفى. سجلت من هنايا حتى الاخر ديال هاد presentation، وفي الاخر مي تدخل تسمع الفيديو جبرتو ما مسجلش. يعني تقريبا 20، وقيلا 20 دقيقة ديال الهضرة مشات، ودابا غنعاودها. So هاد المرة غتكون معاوده. بطبيعة الحال المرة الاولى كتكون more aggressive و more فيها ديك الرغبه، ولكن حتى دابا غادي نعمل اللي عليا ضروري. كنت كنقول price خدا sell side، وملي خدا sell side الناس غادي تشوفوا ان breakout artist غادي يشوفوا هذا ك breakout وغادي يستناو retest باش يكملوا lower، او غيدخلوا direct breakout، so sell stops كيتاكتيفاو direct. Or كاين هنايا sell stops ديال الناس اللي هما اللي كانوا عاملين buy، راه كيتاكتيفا لهم ال order ديال sell stop باش يقدر يشدوا ال order ديالهم ديال ال buy. So في كلتا الحالتين غادي انجينيريو liquidity اللي هي من عند ال willing or unwilling liquidity. حتى الا كنتي غادي تريدي بهاد fair value gap، ماشي في هاد البلاصة خاصك تمشي fair value gap، okay، حيت already نتينا really discounted. موراها كنجيو كنشوفو ال price دار push higher. عاود كنقول لكم شوف فوقاش كنعمل screen price، ماشي random كنعمل price screen هنا. كنت ممكن نعملو هنا، راه كنعملو هنا باش كنبين لك انه really خاصك تخلي الوقت ال price يديفولوبي راسو. وهذا ال chart ديال سيت الليزر ديالنا، وهذا ال chart ديال 3 days، يعني chart time frame كبيره، يعني خصك تخلي ال price الوي انه يشو لك ولا يوري لك ال willingness انه خصو يمشي to the opposite liquidity اللي هي هذه. So this is major. ما عرفتش كنت هضرت هاد القضية ولا لا، ولكن غنعاودها. انا هذه ما كنشوفهاش شي major، it can reverse منها، ولكن هذه غنشوفها ك minor forming relative لهاد ال higher time frame. علاش؟ حيت من this high to this low هذه move كاملة واحده. هاد low is not significant باش يكون price خدا ال low ورجع باش يكمل. So كنشوفهم تقريبا equal lows. So هاد ال high هذا it's minor for me، هذا more significant ان ال price غادي يغرافيتي ليلو. هنا orders ديال ال sell ديال بصح or breakout traders. So انه ياخذ هاد ال high ما غاديش يخليني نقلب bias، ولكن غادي يخليني نعمل attention وصافي، واخا. So شنو كنبغي نوصلكم هنايا؟ انه من مورا ما غتخلي price يديفلوبي ويعطيك ال willingness انه باغي يطلع، ومن مورا ما غادي ديفلوبي او ما تخليه يديفلوبي يعطيك ال willingness انه يطلع، غيجي يعطيك هاد ال move هادي، okay. So really significant move في ال higher time frame chart ديال 3 days الدراري، يعني كل candle هذيك كتعني 3 ايام، يعني في ال daily قداش غيكونوا هاد ال candle، شحال من candle غتكون up، okay. So الا خدمتي بهاد ال logic اللي كنقول لك انه price كيخدم بواحد القضية انه كيعمل efficient price، من انه غادي يسيكي واحد ال side ديال ال marché وغيحاول يهز داك ال fund اللي تما ويهزو من واحد opposite direction داك اللي سيكيها المرة الاولى liquidity، وغيعدلها بواحد efficient way، وغادي في نفس الطريقة غادي ياخذ liquidity ويعمل efficient inefficiencies. غادي تقدر انك تعرف beautiful bias ديال هاد المدة كاملة غير بهاد ال logic هذا. Really واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، four down close candles الدراري، أربعة candles اللي هما كحل في 3 day chart. يعني هادشي باقي كامل عندك، إذا كنتي كتخدم بهاد ال logic غادي تكون كتشوف up moves، up candles. So شوف معايا شحال من bullish candle هنا غتفايندي فيها profitability. والحلاوه انه ماشي ضروري تدخل هنا وماشي ضروري تخرج هنا باش تربح. So الا كنتي غتدخل هنا وغتخرج هنا، it's good. One more slide، market efficiency paradigm، one more. So ها هما all the PD arrays inside the range. عقلو فين صورت screen هنا. So انتينا ماشي همك تموط هذا هنا، كتخلي ال price يديفلوبي، عطيه time. Low start to go higher، بدا كيريسبكتي ال bullish PD array اللي هو هاد fair value gap. Swing low اخر تكريا هنا، push higher. So really price كياخد ال highs، وهذا اللي خصك تشوف في ال buy program، انه كياخد ال highs ويبدا يريسبكتي ال lows بحال اللي وقع هنا. وهذه outside bar، ولكن wick اللي عمل ال damage، okay؟ So wicks make ال damage. تقدر تمسح عينك من هاد، يبقى يبان لك غير ال bodies. علاش عامل هاد المصباح هنا وما عملوش هنا؟ So really في هاد logic هذا you can use هاد ال fair value gap like your shift. So مايكل راه كان قرا هاد القضيه دي انه 2.0 shift market structure هو هاد القضيه هادي، ال failing ولا disrespecting ديال هاد really beautiful SIBI، هاد imbalance كيعمل shift ولا change state of delivery. So هذا كيعطيك ان ال price عنده ال willingness انه يطلع لك لين هاد ال highs وهاد ال high eventually. So هنا الدراري شنو كنوصلكم، شنو كنبغي نعلمكم في هاد القضيه هذه، هو انه using this concept ولا using this logic ان ال price غادي يتحرك من liquidity liquidity، هو انه غادي تقدر تفايندي bias اذا كنتي غتخدم به في ال higher time frame المده ديال 83 day. الدراري راه من هنا لهنا 83 day. So الا خدمتي بهاد ال logic غيكون عندك bias for تقريبا 3 شهور، تقريبا 3 شهور ديال ال bias، okay؟ So ما كاينش شي حاجه efficient اكثر من هيدا ولا efficace اكثر من هيدا. الحاجه اللي كنعلمكم ال left ديال هاد الموضوع هذا هو انه غتقدر تحدد بها bias. في ال right غادي تونتيسيبي ان down close candles خاصهم يتريسبكتاو، خاصك تونتيسيبي ان ال down close candles خاصهم يتريسبكتاو. قلت لكم ولا ما عقلتش واش قلت قبل ولا لا، هو انه اذا ما كنتيش غادي تونتيسيبي وتامن بان ال down close candles it's well respected الا كنتي في onside move، ما بلا ما تريدي ICT، حيت خصك تكون عارف بانها كتوقع. وباش تعرف توقع خصك تشوفها enough time في ال left. وهنا غنجي النقطه، الناس اللي كيقولوا لي علاش كتقري في ال left وما كتقريش في ال right ديال ال chart. So اذا تعلمتي هادشي في ال left ديال ال chart وامنتي بانه كيوقع enough time وشفتيه في اخر 10 سنين كيوقع، اذا رجعتي درتي ال backtesting ديالك فحال هادشي اللي كنوريك، اذا خصو يكون backtesting، ماشي تعمل ال bar chart ولا FX Replay بهاد الطريقه. اذا عملتي هكذا غادي تعرف بانه هادشي غادي يتعاود في ال right. ماشي حيت تينا بديتي كتريدي ما غيبقاش يتعاود، راه every day، every day و every chart كنتي فيه وفي every market غادي تجبر هادشي هذا، down close candle respected. وتا هادي inversion. So ما بغيتش نعمر ال chart بال annotation، ولكن تريسبكتات هنا، push higher، low، high، lower low، break higher. هذا breaker تريسبكتا هنا، push higher، down close candle respected، down close candle هذه. So make it propulsion block. Price moves higher، كريا fair value gap. Price كريا swing low فوسط fair value gap. اللي تفرج فيديو قبل هذا غيعرف ال efficient ولا ال efficacity ديال هذا ال logic هذا. Break higher، fourth candle، رجعت down close، silver bullet. من هنا لهنا يا اخواني هي silver bullet relative to this time and this range. PD arrays is respected كاملين، وال down close candles كيريسبكتيو، كيتريسبكتاو، وال fair value gaps كيتريسبكتاو. هنا عام ساعة ساعة غتجبر low تخاد موراها price رياكتا دغيا ورجع. So هذه هي ال turtle soup، غيكون عندك يا turtle soup هي بحال هكذا، price كيريسبكتي fair value gaps. علاش هنا turtle soup؟ ان شاء الله خدا liquidity، consolidation short term is expected. شنو قلت لكم؟ ياخذ هاد ال high، مورا هادو كتعمل attention شنو غادي يعمل price. Price هنا كيشوي انه في ال lower time frame likely غيكون في consolidation. هاد turtle soup هادي وال rejection في ال lower time frame شنو عطات؟ شنو عطات؟ غنسكت شويه، خصكم تكونوا عارفين. ستوبيو فيديو، اذا ما ستوبيتش فيديو قلت لي شنو وقع هنا، ما غاديش يتعلم بالطريقه اللي مزيانه. الله يكل خلانا. Yes. Market efficiency paradigm في ال lower time frame. شوف معايا، خدا sell side هنا وطلع اوفسيتها فوق هاد ال high هنا، هي اللي مبقى هاد consolidation اخرى. So خدا sell side، طلع اوفسيتها فوق buy side في ال lower time frame. This is a market efficiency paradigm اخرى. It really كتعاود دابا وساعه على حساب ال time frame اللي كتشوف فيها تينا. ورا price صار fair value gap مع هاد ال high اللي هنا. So هذا old high، رجعنا هنا فين old highs و old low كيخدموا لك support resistance. Support resistance غادي يخدموا الا كنتي inside وعارف كتعمل. من غير هاد fair value gap كاين overlapping ديال هاد ال high هذا، okay، which make it what? Low، high، lower low، big breaker، and price just goes higher، take هذا high. So تحركنا من A to B، okay. وهذا يا اخواني كيعطينا market efficiency paradigm في ال higher time frame. So كيعطيك bias، واذا anticipate ان ال price غادي respecter down close candles، this is your opportunity. لاحظ من مورا كل down close candle is an opportunity to buy. Write this motherfucker، okay. ولكن خصك allow price to develop. ها هي البلاصه اللي غتكون عندك كتسنى فيها ال price يعطيك ال wellness. واخا تدخل هنا وتخرج هنا غتفاندي profitability 83 day. كاين شي مشكل يعني نضيع 31 day كنستنى price شنو غادي يعمل؟ ولكن هنا فين كيبانو ال traders ديال disciplined trader وماشي undisciplined trader، حيت داك ال circle الكبيره، داك ال wheel اللي ولات كبيره، تما فين كاين undisciplined traders و longevity traders، اللي ما عندهمش ال longevity، اللي ما عندهمش الاستمرار، ما عندهمش الرؤيه لمده طويله، وما عندهمش، ما كيتيقوش في process، حيت هادشي خصو ثقه في process، فان ال down close candle غادي تريسبكت ثقه في process، ان ال price خصك تخلي développer ثقه في process، ان ال price يهبط مورا ال low يطلع لنا ثقه في process في ال system، okay. نسيت ما نقول لكم، هذه راه redelivered rebalance PD array من هاد high، هاد ال low، هاد الموطع balanced. So price no need انه يهبط lower اكثر. Go. So هنايا غنعمل لكم واحد هذا، الله ما يكونش كيتسمع في الفرات PC. علاش شريت هاد المايك؟ نشوفوا على الله. هنايا يا اخواني نعمل لكم واحد paradigm shift في عقلكم واحد الدقيقه، حيت تنقص من ال chart ديال 3 days، ال chart ديال 3 ايام، ديال 3 دقائق. صراحه ما جات هيدا مورا بعد 3 days، 3 دقائق، ولكن ال logique هو انه خصني نوريكم واحد الحاجه اللي هي خصكم تردوا البال في ال lower time frame، وهذه واحد. وثاني حاجه هو نوريكم بان price is fractal. داكشي اللي كيوقع في ال daily ولا كيوقع في 1 hour ولا كيوقع في 1 minute، غير خصك تكون عارف ال logic behind move، علاش price should move from liquidity to liquidity، وباش غيبدا وباش ما غيبداش. والنهار اللي غادي تخطا ما غيكونش ال marché هو اللي غلط، انا اللي غلطت، حيت ما حددتيش واش price غادي يبدا buy side عادي يهبط sell side، ولا من sell side غادي يطلع buy side، okay. ال logique هو انه شفنا price هذا خدا sell side من significant low، غادي نعرفوا واش من low هذا، عطانا ال wellness. ولكن هنا فين غادي تصيدوا الناس؟ هنا غادي يكونوا عارفين هذا ال logique هذا، ولكن بحكم انه lower time frame، price tend to do this. غياخد داك ال sell ال low الاولاني، then غيكون inside، then غيعطيك ال low الحقيقي اللي غادي يتفورما، okay. علاش هاد ال logique يوقع في ال lower time frame بزاف؟ حيت هذا غادي يكون لك swing في ال higher time frame، على الاقل في 15 minute higher time frame relative to this 3 minute، okay. 15 minute غاديك واحد ال swing هنا، غيكون واحد، جوج، ثلاثه candles او في ساعه، ولكن هنا غادي يكونوا swing مكمول. So short term low، intermediate low، term low و short term low to the right، okay. يعني في ال lower time frame really خلي حتى يتكريا لك short term، يتكريا لك swing مكمول تحت ال sell side، okay. So من مورا هاد ال move هادي كتجي طن. لاحظوا فين كنسكريني ديما، فين كنسكريني price بعاد. كنخلي عقلك يتسانس على ال move، انه واخا ال price بعد ما غاديش ياكتيفي لك ال FOMO. الا اكتيفي لك ال FOMO راه غيكون ربحك ال algorithm. عقل ال algorithm كيسيكي behavior ولا كيسيكي ال fear and greed ديال بنادم، راه حيت داكشي اللي تقراو في ال books وفي ال webinars. ردوا البال، price دار هاد move هادي ما خصوش يخلعك انه هرب، وتا الا كان هرب الله يعاونو. هادشي كيتعاود دابا وساعه وغادي تجبرو دابا وساعه، راه هي تخوت ال chart نبقى نوريه لك دابا وساعه. وكتامن بانه خصو يرجع عند down close candles و discount و fair value gap باش يتحرك higher، okay؟ so انتينا خصك تكون willing buyer في هاد ال levels هادو، not فين هو دابا. واذا طلع من هنا الله يعاونو، okay؟ so خلي price يديفلوبا، يعطيك ال willingness. شوف الفرق بين هادي وهادي. ال willingness موراها غتجي انت وغادي تعمل بحال هكذا، price غادي يرجع وغادي يتحرك to this significant liquidity. هذا session high، هادو minor liquidity، okay؟ كاملين يقدر يريفرسي منهم price، ما غنديش يكون عندنا argument في هادي، ولكن my eyes jump نيشان significant liquidity، وغادي نشوف ال market efficiency بهذيك الطريقة باش ما نبقاش نتصيد في ال reversals في هادوما، حيت likely اغلبية الاحيان 8 على 10 غادي يعمل هادشي اللي كنوريك. so ديك جوج المرات اللي غادي نخسر، I'm good with it. price خدا low، طلع خدا high، رجع تحرك high. so ها هو داك ال swing low اللي هضرنا عليه في ال lower time frame. really you should see that. في ال higher time frame، بحكم انه higher time frame مثلا بحال 3 days، ماشي ضروري تشوف price كيسويبي داك ال low اخر، okay؟ حيت already high time frame ما غاديش يدوز هادشي كامل باش يطلع، غاديش خصو يهبط باش يطلع بحالو دغيا، حيت عنده وقت. high time frame خصو يتحرك دغيا. It's market efficiency paradigm annotation ديالنا. so time midnight open، extend that to the right. إذا كنا buyers خصنا نعملو buy تحت midnight open. price start to go lower، lower، consolidation، going lower. كاينه entry هاد ال low هذا. so راه هذا بحد ذاته trade، هاد Thursday low، ولكن هذا more advanced شويه، حيت price ما دايرش ال plan اللي هضرت لكم عليه، انه غادي يجي من واحد significant liquidity ممكن يكون في ال left ديال ال chart. so هو كاين هنايا الوقت، الا بغيتو ترجعوا تشوفوا ال chart على الشمال تقدروا تجبروا انه خدا واحد significant liquidity وكان الاوفسيت ديالها هو هذا، okay؟ so هاد غادي take more advanced stuff باش تقدر تدخل تكون تراستيها، حيت فوق منك liquidity. لكن price drive already تما direct Thursday low، رجع ريسبكتا OB، then عطانا move حقيقيه. غالبيا يقدر يكون هنا SMT. تمشي تشوف، انا ما عارفش واش كاينه ولا لا، تشوف ال chart ديالك. so انا كنعطيك مهام باش ما تعكسش تمشي. London kill zone دخلت، price شيفتا، displacement، fair value gaps، price رجع في. ماشي ضروري تدخل في fair value gap، you can تدخل غير في هاد overlapping part ما بين fair value gap وهاد ال high وتخرج بحالك غير هنا. ماشي ضروري تاخد هاد ال buy stops وتفايندي profitability، okay؟ stop loss ديالك هنا ولا تحت mean threshold down close candle، حيت price no need انه يرجع لهاد ال levels هادو. صافي، ال mean threshold ديال هاد down close candle الا تبريكات، you are outside the move. اصلا تينا غلط في داك الشيء اللي فكرتي فيه، حيت everything with you دابا، time with you، liquidity اللي تخادت with you، حيت تخادت اخر حاجة كتخاد هي sell side، so likely غادي نتارجيتيو buy side. so انت inside وال price really عطاك displacement higher وانت تحت ال midnight، so time and price is with you. حتى حاجة ما غادي تحيدك بانك تطلع تارجيتي هاد ال highs. and voilà، price طلع higher، هاد down close candle رجعت ريسبكتات هاد opening price هاد candle. so هادو consecutive down close candles make it OB. boom، higher، price create fair value gap، down close candle traded for fair value gap، then go higher and smash this double top. هنا it's relatively equal، هذا كيعملهم resistance. and that guys all the PD arrays inside the range اللي استعملناهم. that guys is the market efficiency paradigm 3 minutes. وريت لكم في 3 minutes، في 4 hours، في 15 minutes، في 3 days، كاينه في 1 hour، كاينه في 5 minutes، كاينه في الدقيقه، كاينه في ال second، كاينه في جميع الاوقات وكاينه في جميع ال market، okay؟ الا خدمتي بهذا ال logic وبهذا ال perspective ان price كيسيكي buy side to sell side ولا من sell side to buy side in an efficient way، وفي الطريق ديالو غادي يعمل inefficiency liquidity، يعمل efficiency inefficiencies، وغادي يكري لك another liquidity و another inefficiencies، غادي تبقى تجبر ال bias بأحسن طريقة بحال اللي وريتك في المثال ديال 3 days. وغادي تبقى تبعد من fake shift، حيت ما تبقاش تشوف اي move فوق هاد ال high. مثلا هنا غيبان لك شي هذا shift، كنتي 15 minutes مثلا يبان لك في ال lower time frame shift. غادي تبقى تعرف بان really انت inside the move، حيت كلشي on the left معاك. So غادي تبقى تفاليدي ان داك ال OB اللي غيمشي له price should hold every down close candles في ال buy program should hold. الدراري، كاين شي وحده وحده لا. غادي تحسب OB valid و fair value gap valid until what؟ حتى ناخذ liquidity. من ناخذ liquidity، هذه واحد gray area should deal with that. هاد الموضوع خصنا نستناو price يديفولوبي راسو باش يقول لنا واش غادي نكستندي هاد ال range من واحد ال range اخر ونشوفو عاود liquidity اللي فيها ومسائل، ولا غادي ناخذ هاد ال high ونرجع ناخذ هاد ال low. هاد الموضوع really خاصنا نشوفو price شنو غادي يعمل. و really ملي كيوصل price لهاد الموضوع، it tend to give you a direction: يا غادي يهبط ويطلع يمشي بحالو، يا غادي يكمل غادي اكسباندي من مورا هاد الموضوع. ما غيبقاش يدور لك بزاف. الا كان غادي اكسباندي بقى يهبط لتحت، يعطيك range جديد. استنى ال range يتسالى، تخو consolidation، then you كتفتش على هاد ال logic هذا، او consolidation كتفتش على هاد ال logic، then you target what you want to target. وما خصكش تشبر range كامل باش تبر profitability. تدخل من هنا وتخرج من هنا، you are good. هذا 100% of the range، تينا 60%، 50%، you are fucking good، you are more than better. Smart money reversal نبعدو عليها، شبروا all the PD arrays in the range. هو الموطا فين خصنا نفتحو حنا فين ندخلو، وبطبيعة الحال price غادي يتارجيتي all the major liquidity. خلي ال price يديفولوب، هذه اهم حاجه. شتي، هذا واحد القضيه اللي كت frustrate people بزاف، هي انه ما كيخليش اغلبيه في ال higher time frame. خلي الوقت، خلي price مي غادي ياخذ لك significant liquidity فحال هادي، لنفرض هادو double bottoms في 3 days chart ولا في 1 day chart ولا في ال weekly. خلي ال price يعطيك ال willingness انه خصو يكمل ولا يبدا يقلب، حيت شفتينا في واحد الموطع اللي هو رمادي. ما كاينش بياض وكحل في ال marché، كاين الرمادي. يقدر هذا الموطع هذا take time to develop another push higher or lower. خلي يعطيك ال willingness، موراها دخل. غادي يكون basically عندك شي حاجه بحال هكذا، ماشي بهاد ال candles كاملين، غيكونوا غا حيت هذا ال lower time frame غيكونوا اقل، ولكن غيكونوا في ال daily او في ال 4 hours او في 3 days او في ال weekly راه significant. وهنا فين كيضربوا اسئله الناس بزاف، حيتاش really خصهم price. هما كيفتشوا على ال bias وهما صحاحين في ال bias، يعني bias غيكونوا، ولكن really مزربانين عليهم، ما كيعرفوش price يفورمي واللي خصو يتفورما قبل ما يتحرك. وال price عارف هادشي، ال algorithm عارف هادشي، راه كيسيكي هادشي، كيسيكي the human behaviors، fear and greed. ال greed انك عارف ال bias باش تمشي معاه. Price غادي يخليك حتى تكون boring، حتى تمل من ديك ال bias اللي خصك وتكون really محبط، حيت ضرب لك SL جوج المرات عاد غادي يتحرك. وهادشي هو اللي كيحرك ال marché الدراري. Really ال algorithm وال marché العكس ديال المشاعر ديالنا، عليها صعيب علينا تريديو as human. So هادشي اللي كاين. اسمحوا لي، اخر حاجه هو انه من هاد ال low هاد ال high الى هاد ميجرينا هاد standard deviation، هاد ال move هادي راها عطات -1 هنا. Okay، beautifully trade. So هادي overlapping مع هاد liquidity اللي هنا راها significant. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الفيديو الدراري. نتمنى يكون عجبكم ونتمنى يكون وصلت لكم فكره ديال ال market efficiency paradigm. راه باقي فيها بزاف ما يتقال. So ان شاء الله من بعد نقدر نعمل 2.0 ديال هاد ال market efficiency paradigm. تقدروا تتفرجوا مايكل على هادشي اللي كيهضر، هو شرح ال market efficiency paradigm شنو هي وشنو الدور ديال ال central bank، كيفاش كيحركوا ال marché، ولا retails pattern retails شنو كيوقع لهم في ال marché وصافي. هذا ما كان. تبارك الله عليكم، حتى الفيديو الجاي، الله يعاونكم.